شايف الحائط اللي قدامك ده؟ هعرفك كل التفاصيل وطريقة تركيب وكل قطعة موجودة فيه بكام. اهلا بكم، معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. اول حاجة طبعا بتعمل اللوحة دي، ودي انا مش بشتغل فيها، بتجيب نجار بيعملها وهقول لك بتتكلف كام. بس مهم جدا طبعا اللي هي تكون خشب كونتر محمل علشان تقدر تستحمل الشاشة، وهتشوفها بالطريقة اللي راكبة دي حاجة محترمة جدا. وهتشوف في الاخر بعد ما بتركب، يعني الراجل انا اكدت عليه، ده الأسطى صلاح صاحب قناة النجار المصري. شغله محترم جدا، عشان لو حد حابب يعمل حاجة في العفش أو الموبيليا ممكن تدخل تتابع القناة، سيبها لك في صندوق الوصف. أول حاجة هو بيركبها، ولما قلت له دي تشيل الشاشة، تستحمل تشيل الشاشة هتشوف في الآخر بعد ما ركبها عمل إيه. هنا بيبدأ يحدد أماكن العلب الكهرباء وبيفتح مكانها. اللوحة ديت بتتكلف، يعني هي اتكلفت بتركيبها 1900 جنيه. طبعا ممكن تجيب لوح خشب أقل من كده، يعني هتتكلف أرخص، بس طبعا دي بتكون أفضل حاجة وانت هتشوفها بعد ما تركب. ممكن تستحمل تشيل قد ايه. وبيبقى فيها ميزة اللي هو بيعملها بالقطعة الخشب الجانبية دي، ممكن ترفع وتنزل في اللوحة براحتك زي ما انتم شايفين كده. تقدر تتحكم فيها حتى بعد ما ركبتها، والشاشة مثلا ما عجبتكش او ارتفاع ما عجبكش، ممكن ترفع اللوحة شوية، بس طبعا قبل ما تفنش كل حاجة. وزي ما حضراتكم شايفين كده هو بيتعلق فيها عشان يأكد لي يعني اللي هي تستحمل كويس جدا. هنا طبعا عندنا الحائط هيركب في الخلفية بتاعة الحائط، مش الشاسيه البارز. الخلفية هتكون بديل خشب وبديل رخام. طبعا زي ما قلت لكم كده، اللوحة ديت الشاسيه اتكلف 1900 جنيه بتركيبه. وهنا بنبدأ ناخد أول قطعة بديل للخشب. طبعا قابلتنا حاجة واحنا وشغالين عند الباب مش موزون مش مظبوط، فهنا قافل من فوق ومن تحت زي ما حضراتكم شايفين منور. فباب تبدأ بالصاروخ تنعم، يعني مش بتركب على عيبه، بتبدأ تسايس القطعة كده لحد ما كله يبقى في سوى الحلق. حتى لو الحلق فيه عيب بنبدأ نعالج العيب ده. وهنا بنفتح مكان علبة الكهرباء زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا احنا ما بنبدأش بالمربع من جنب الباب، علشان احنا في بديل الرخام هيقابل بديل خشب مباشر، فبنخلي المربع ده جنب بديل الرخام بيدخل في المجرى وما بيبانش اي فواصل فيه. بتبقى بديل الرخام داخل جوه بديل الخشب، يعني زي ما هوري لحضراتكم كده احنا بنبدأ ازاي. هنا بنبدأ نقطع. طبعا ده خشب بي في سي، وده انضف حاجة ممكن تشتغل بيها. الخشب بي في سي ده 17 سنتي، القطعة هتلاقيها في حدود 320 جنيه. طبعا انا هقول لك كل الاسعار اللي انت ممكن موجودة في الفيديو ممكن تشتري بيها، وهقول لك الحائط اجمالي بالوحدة اللي تحت بكله اتكلف كام. بنبدأ نجيب سيليكون عظم تركي، وبنبدأ نضيف في ظهر الشرايح زي ما حضراتكم شايفين كده. هنا احنا بدأنا بالشفة اللي هي واطية علشان المربع يقابل بديل الرخام ويدخل جوه المجرى بتاع بديل الخشب، وما يبانش اي فاصل او حاجة، يبقى كأن بديل رخام داخل جوه بديل خشب. هنا بتبدأ تقطع قطعتك مظبوطة، لان الشغل ده بيفرق جدا في الفينش لما بتعمل كل حاجة مظبوطة. بنبدأ ناخد المقاس اللي فوق الشاسيه وبنبدأ نقطع، وزي ما حضراتكم شايفين طبعا كل ما الشغل يكون متقطع كويس ومظبوط الفينش بيطلع عالي، وبتكمل الشغل والتكلفة اللي انت عملتها في الحائط. بتبدأ آخر قطعة تظبط على ميزان اللي هتقابل بديل الرخام، حتى لو في عوجة من عند الباب بتبدأ تعالج كل ده. هنا بنبدأ نجمع بديل الرخام أفضل رسمة ليه، علشان احنا بنكمل الرسمة. بنبدأ ناخد عرض الحائط. طبعا عرض الحائط أقل من اللوحين، يعني عرض الحائط حوالي مترين واللوحين 244. فبنبدأ نشيل من الألواح الطروف الزيادة علشان نخلي اللوحين متوفقين على قد المساحة بتاعتنا. زي ما حضراتكم شايفين بتبدأ تقطع طولي. طبعا بتركز في القطعات الطولي دي تكون قد بعض، المقاس بتقيسه كويس جدا علشان يعني يظبط معاك.
لان لو اتعوجت منك دي بتعوج يعتبر الجنب كله. زي ما حضراتكم شايفين بتبدأ بالقطر تعدي. طبعا الواحد اللي موجودة في السوق دي بتبقى سمكها مش كبير، فانت لو عديت مرة واحدة هتقطع مفيش اي مشكلة وهيفصل معاك اللوح. بس مهم اللي انت تحط اي حاجة مرتفعة زي زاوية او حاجة، بحيث ان انت لما تيجي تقطع تسهل عليك في القطعية. طبعا بعد ما بتقطع بتبدأ تنعم بالصاروخ زي ما حضراتكم شايفين كده، بتساوي الجنب بتاع بديل الرخام. هنا بنبدأ نقطع في الجبس لأن الحائط عندنا كان معوج جدا وبتاع الجبس ماشي على عيبه. طبعا يفضل ان انت تلبس كمامة، ما تشتغلش زي ما انا شغال كده، بس المكان اللي انا كنت فيه ما كانش متوفر مكان اشتري منه كمامة. بنبدأ نقطع بقى الجزء اللي فوق زي ما حضراتكم شايفين، وبتعمل حركة مهمة. يعني انت بتقطع الجزء اللي فوق اللي ماشي مع الرسمة بتاع بديل الرخام في اللوح المقابل، وبتقطع الجزء اللي تحت، والقطعة اللي في النص دي بتشيلها علشان المقابل فوق يقابل بديل رخام مظبوط الرسمة، واللي تحت يقابل الرسمة زي ما هتشوفوا حضراتكم. انا كده قطعت اللوح من فوق الجزء اللي فوق وقطعت الجزء اللي تحت، وبعد كده هبدأ اركب القطع بتاعتي اللي انا حطيتها في ظهرها سيليكون عظم تركي. بديل الرخام اللوح ب 650 جنيه. طبعا موجود في كذا مكان. يعني قول لي مكانك فين لو انت محتار ولقيته اغلى من كده. قول لي مكانك فين وانا هقول لك اقرب مكان تشتري منه الالواح دي ب 650 جنيه. طبعا ده عليه طبقة يوفي حماية، حاجة محترمة جدا، وهتشوف اللمعة في الاخر. هنا ببدأ ادخل الشف او الحرف بتاع بديل الرخام جوه بديل الخشب، وبيديك فينش عالي قوي. عشان كده احنا ما بدأناش بديل الخشب، العكس، مش بدأنا بالمربع، احنا بدأنا بالشفة الرفيعة علشان المربع يدخل جواه في المجرى بتاعته بديل الرخام ويبقى شكله 10 على 10. هنا بنبدأ نضغط كويس ونثبت القطع بتاعتنا من بديل الرخام زي ما حضراتكم شايفين كده. بنبدأ نعمل خلع للشاسيه الجزء الداخلي علشان نعدي القطعة ديت. طبعا كل ده بتاخده بمقاسات، والكلام ده بياخد وقت ومهم جدا تركز فيه علشان الفينش يطلع معاك عالي. طبعا بديل الرخام زي ما قلت لحضراتكم 650 جنيه. بديل الخشب 17 سنتي بي في سي القطعة ب 320 جنيه. عندنا الشاسيه ب 1900 جنيه. طبعا بدأنا كده نجمع اللوحين مع بعض. طبعا احنا وفقنا اللوحين اللي هم يكونوا قد الحائط، ما تشتغلش بلوح وبعد كده تاخد من اللوح التاني وتكمل. هنا بنبدأ نحدد مكان علبة الكهرباء. انا طبيعة شغلي بحب افتح العلبة دي اصغر شوية، ولما بثبت اللوح بالسيليكون وبركبه ببدأ اوسع العلبة براحتي على الطبيعة. هنا طبعا بنبدأ نركب القطعة. طبعا هي بتدخل يعني بالعافية شوية عشان انا عاملها على القد، ما بحبش اقطع زيادات في الحاجات دي لان الشغل يبقى متقفل. حتى لو في الظهر برضك الشغل يبقى متقفل بطريقة كويسة. طبعا انا فتحت في الجبس لان في عوجة جامدة في الجبس، فانا فضلت ان انا افتح. وبعد كده بتحط لزقة على بديل الرخام وبتمعجن الجزء اللي انت عملته وبتدهن، والشغل بيطلع حاجة محترمة جدا، وكأني اللوح جوه الجبس بيبقى شكله ممتاز جدا. زي ما حضراتكم شايفين كده ببدأ افتح العلبة، وهنا بنبدأ نفنش اللوحة نفس لون الحوائط زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بتفنشها بعد ما بتركب بديل الرخام علشان لو في حاجة اتخبطت تبقى فنشتها بعد ما ركبت. زي ما حضراتكم شايفين كده احنا ركبنا بديل الخشب وبديل الرخام، وهنبدأ نفنش الحائط. طبعا بتشيل كل الستيكر. ده بديل الرخام المصري حاجة محترمة جدا، واللمعة بتاعته كويسة جدا. وعندنا بديل خشب المستورد برضك كويس، وفي منه المصري، بس المستورد بيكون أفضل شوية. بديل خشب اللحام ده بتلاقي فيه سيليكون، بتبدأ تنضفه كويس. وبكده نكون خلصنا الحائط. زي ما حضراتكم شايفين هقول لك الأسعار بسرعة. احنا عندنا الشاسيه 1902 بديل الرخام الواحد ب 650،
1300 جنيه. عندنا بديل الخشب ب 320 جنيه. طبعا 5 بديل خشب ب 1600 جنيه. عندنا 6 سيليكون عظم تركي 720 جنيه الواحد ب 120. عندنا الوحدة اللي تحت 1900 جنيه. يبقى عندنا الحائط دوت تكلفته الإجمالي الخامات بتاعته بالوحدة بالشاسيه بكل حاجة 7420. وعلى فكرة مش هتعرف تجيب يعني تعمل حائط زي كده بأقل تكلفة. أنا مش بشتري حاجة، حضرتك اللي بتجيب، بس أنا بوضح لك عشان لو حبيت تعمل حاجة زي كده. وبكده نكون خلصنا الحائط. أتمنى أكون وصلت لك المعلومة بطريقة مبسطة. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. ما تنساش تعمل لايك. اشوف حضراتكم على خير الفيديوهات القادمة ان شاء الله.